سوينا؟ هسه العيد يعني سوى صنع الذرة. شط العرب كلش يعني تعبانين اخر حال كلش، يعني صار لنا شهرين تعبانين كلش لاخر درجه وماكو اي حل، نطالب بالحل. النفط لكم، الفلوس لكم، حتى التبيض بعد ما غطونا ماي نشرب، ماي نغسل، شعورنا طاحت. طلعنا والله من الماء المالح، وحق امام الحين يطلب الحمام مسبح، اسبح يسوون مسبح عدل، ملينا ماي مالح. يا اخي جالك طفل عمره 4 سنين يحك، ليه كله يحك؟ وحق امام الحسين، وحق امام الحسين ابو الجدية مكيف والله من الماي، هاي علاج 100 و150. يا اخي طالب من عندك ماي حلو، والله عيب على 2025 طالب ماي. هاي البصرة والله ما طالب بالماي، ماي مالح صار له شهرين، وكل ساعة يعطونك وعد يكذبون عليك، طقنا حصاف، طقنا يعني امراض، جميع الامراض. ماي صار لنا شهرين ما نستخدمه، يضخون هيك ماي باعتبار هيك يضخون من الشط قبل لك، لا تصفية ولا شيء. ماكو لا مسؤول ولا شيء، وهسه تجي الانتخابات كل ما يطلع لسانه شطوله، بس هي هاي. المسؤول دوره على الكرسي قاعد على مود يلم فلوس. هاي الناس الفقراء الها الله، بس واحد يطق روحه كافي، بعد كافي كافي كافي. يعني الى متى نوصل؟ بس اردفتين الى متى؟ يعني انا بس اردفتين خل يموتوني وبيد الله، خل يموتونا وخليهم عايشين هنا. وين نولي؟ وين نروح؟ والله العظيم وين نروح؟ وين؟ لا شغل، لا مشغله، لا هاي. والله العظيم مليانة مليانة، حتى الله يدري بينا واهل البيت يدرون بينا. كافي مليانة كافي. اما الماي كفيلك الله باوع اخي العزيز، هذا هنا صار عندي طفع جلد كله حق من وراء الماي، اطفالنا نسائنا احنا نفس الشيء، ما اقدر اطلع لك بعد جسمي. هسه انا اريد اسالكم اسال هاي الوادم كلها، المحافظ واتباع المحافظ واللي يحكمون البلد عندهم يسبحون بهذا الماي، يوصل لهم هذا الماي. امس انا ترست ماي، كنا نترس النص طن ب 4000، هسه دبه يترس لي ب 4000، الدرام او بالطن ب 28000.